السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وتتوالى بقى تجهيزات للعيد كده بقى والتنظيفات، وهنبتدي ننضف معاكم التلاجة كده بوصفة جميلة قوي، وهترجع الابيض ده اللي احنا شايفينه كله اصفر ده، والصدى اللي موجود ده كله كده هنشيله. شايفين الاتساخات؟ كل ده المصفر والصدى ده برضو انا ممكن اقولك تعملي ايه بوصفة بسيطة خالص. بس النهاردة انا مش هستعمل الوصفة دي بتاعت الصدى، هقولك هنعمل ايه. هنا بقى هنشيل كده الدرج وهنشيل الازاز بتاعه واحدة واحدة كده. نص الاتساخات وبص الابيض كده فيه صفار وفيه وساخة كده، هنشيلها بكل سهولة ومن غير اي مجهود. كل الصفار ده كده هنشيله بسهولة خالص. انا بوريكم كده المنظر عشان هتشوفوا قبل وبعد، هتتفاجئوا بجد من النتيجة. هنا بقى عندي الديب فريزر برضو كده هنشيل الادراج بتاعته. وبص الكاوتش هنا كان شكله عامل ازاي. واحدة واحدة كده هنشيل الادراج، وهنرش عليها بالوصفة بتاعتي كده، وهنشوفوا كل ده هنرجعه ازاي. لو عندك صدى عندك حاجة بتقدري تستخدمي وصفة بسيطة كده اللي هي ليمون على شوية معجون سنان. لكن انا النهاردة كده معايا المنتج ده اللي هو الفتاك توفا باور. هنبتدي ارش كده على الصدى فقط، اللي هي الجزء ده بس رشيت عليه. وهنا بقى عندي الخلطة بتاعتي، عندي معلقة كربوناتو، ومعايا نص كوباية كده من الخل، نص كوباية كده، ومعايا شوية بريل، وهحط شوية مية دافية كده على الخلطة، وهبتدي احطها في بخاخة، وان انا ارش ايه على كل التلاجة كل جزء. انا مفضياها كلها كده من الارفف بتاعتها، وهنبتدي ارش على كل الاجزاء وكل الصفار ده وكل الاوساخ دي، كل ده هنشيله. رشيت كده على كله. هبتدي بقى ان انا ادعك كده ايه بالراحة كده. يعني هي الموضوع مفهوش دعك، هي مجرد ان انا بمشي الخلطة بتاعتي على كل جزء في التلاجة، منها نظافة ومنها تعقيم. كله كده بقى، والجناب جنب جنب كده انا بعمله. امشي معايا خطوة خطوة، وابتدي بقى يلا جهزي يلا عشان العيد. هتحسي كده براحة كده، حاجتك نضيفة كده وحاجتك منورة. واحدة واحدة كده. انتي مجرد ما بتمشي كده بعد ما رشيتي الخلطة بتلاقي الحاجة في ايدك بقت بيضة، يعني الصفار ده كله راح. هنخش بقى على الجنب التاني كده واحدة واضحة. يعني انا مش بدعك، انا بمشي كده بايدي فقط، يعني انا رشة الخلطة وبمشي بايدي. شايفين؟ لو تلاحظوا كده الاجزاء اللي انا بمشي عليها بايدي كده بتنور تاني، والابيض بيختلف معايا. هنا انا عندي علامة اللزق دي برضو، الخلطة اللي انا عملتها برضو كنت عاملاها عشان كنت بعزل. فالخلطة دي عاملالي بصوا، مجرد ما مشيت كده على اللزق راح. واحدة واحدة كده. كده خلصنا الجنب ده. هنا بقى دخلت على ظهر التلاجة كده. مجرد ما بتمشي كده بالليفة بتاعتك بعد ما بترش الخلطة، بصي الابيض بيختلف تماما. شايفين؟ الابيض بيختلف كأنك لسه جايباها يعني دلوقتي. هنا ده اكتر جزء بقى بيبقى معايا فيه صدى كده وفيه اسود كده في الظهر. مجرد برضو انا رشيت اللي هو منتج الصدى دوت، ولو ما عندكيش حطي ليمونة على حتة معجون سنان، وابتدي ان انتي دعكي كده بالراحة. بصوا بقى زي الفل معايا. هنا بقى هبتدي انزل على الجزء اللي تحت. انا مش بدعك، انا مجرد بمشي بالليفة كده بكل سهولة، انا مش بدعك. كل حاجة والصفار والاوساخ دي كلها راحت كده. نزلت بقى على الديب فريزر، برضو رشيت من الخلطة اللي انا عاملاها كله كده، وببتدي امشي عليه بالليفة مش بدعك. بمشي كده بالليفة، كل حاجة بترجع معايا وبتتعقم، مفيش اي مجهود. واحدة واحدة كده. كده خلصنا كده الجزء ده.
هنا بقى معايا الكاوتش بتاع التلاجة برش عليه من الخلطة، ومعايا فرشة صغيرة كده بقيت اعديها حوالين الكاوتش كده الاوساخ ديت اللي ظاهرة دي، كل ده بيطلع معايا بسهولة وبيرجع ابيض زي الفل. واحنا عارفين ان الخل كويس قوي للكاوتش بتاع التلاجة. هنا بقى انا خلاص مسحت كده التلاجة. طبعا الفوطة اللي معايا دي بشطفها وبرجع تاني اعملها. انا بوريكي النتيجة عاملة ازاي. بص البياض غير الاول، بصوا بقت مزهزهة كده والابيض رجع ابيض، مش مجرد نظافة وخلاص، لا كله رجع ابيض زي الفل. بصوا هنا برضو الديب فريزر ونشفتها خالص ونتيجة مذهلة مذهلة. شايفين كل حاجة رجعت والابيض اختلف معايا تماما. لو عجبتك الوصفة وعجبك الفيديو بتاعي متنسيش الاشتراك وتفعيل الجرس وكومنت حلو كده منك، واوعي تنسي اللايك، واستنيني في وصفات تانية كتير وروتينات تانية كتير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.